مرحبا. اهلا. يعطيك العافية. الله يعافيك. حضرتك هون عم تشتغل بالورشه؟ انا ال foreman. تشرفنا. عايزين شيء شغيله، صب بطنجيه. بطنجيه؟ ايه يعني عتاله كذا. لا والله بصراحة لا لا ما بدنا حدا. مش عايزين هيك هيك يعني انه هلا هو بالصراحه لو نحن بشكل يومي بنعوز شغيل، بس عندك حدا بده يشتغل يعني؟ ليه ماني معبيت لك عينك مثلا؟ ما فهمت. عفوا؟ ماني معبيت لك عينك انه انا مثلا عتل، اطلع على السقاله، صب بطون، شيل رمل مثلا؟ حضرتك؟ ايه انا. مدام sorry بس نحن ما بنشغل نسوان، يعني نسوان ما بتشتغل بورشه. لا ما بتشغل نسوان؟ شو بكي؟ لا حبيبي انت كثير زايدها هيك. شو في؟ وين حقوق المرأة؟ وين المساواة بين الرجل والمرأة؟ عفوا؟ كثير يعني مستقل فيني، ما عم بفهم. ورشة ورشة مدام. ليك حبيبي، ورشة عمار. ليك حبيبي، إذا ما بتشغلني هون رايحة اشتكي عليك وأقول إنه على حقوق المرأة، إنه أنتم قاعدين عم تتمزرطوا علينا وتعملوا لنا قصص. لا لحظة لحظة لحظة، ما تقول لي لحظة. لحظة، وشو بدك كيف؟ وين المساواة خيي؟ وين المساواة بين الرجال والمرأة؟ مدام يا عيب الشوم عليكم. لا ما مش معبيت لك عينك؟ جربتني؟ بدك تشتغلي؟ جربتني خيي؟ طيب عاد بدك تشتغلي؟ ايه بدي اشتغل. شفتي هول الحجار؟ ايه. زقيهم وحطيهم هونيك. هول؟ بدك تعرفي قد ايه بتقبضي يومية كمان؟ خيي قد ايه رح تقبضنا؟ 20 دولار. 20 دولار؟ ما تشرعي لانه عم ندفع لكل الشغيله 20 دولار يوميته. 25. لا 20. حلوين منيح. هول الحجار بدك تشيلهم من هون لوين؟ لهونيك؟ حطيهم هونيك. منين طلعتي لي انت؟ نرجع بنجي بكره اذا بدك وبنحملهم بنشوف شو بنعمل. اهلا. ça va؟ اهلين، تفضلي. Sorry معلش بدي اعذبك بس لانه بعدني عامله ضفيري ومش منشفين. ايه فيك تزق لي هول من هون وتحطهم هنيك؟ تكرم عينك، اهلا وسهلا. هون معروف. اهلين، هون؟ ايه please، من هون لهونيك اذا بتريد. Okay. يا عمي خلي لي اياكم كلكم ذوق. اهلين. شوي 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 شيل شيل شيل، خلص شيل. ايه وانت وحده بس. شيل. مدام شو عم بيعملوا الشباب؟ وين مدام؟ إيه انت ارتاح. ايه please monsieur. هون؟ هون منيح؟ ايه يا خيي منيح. لك يا مدام شو عم تعملي؟ عمول معروف، تعال مسيو كلهم. ايه عمول معروف. شو عم تعمل؟ عم نساعدها يا خيي، طلبت منا تشيل، ما بقى حدا يخدم حدا. وهو واقف مثل التيس. تكرم عينك مدام، تكرم عينك. هلا بنشيلهم، هلا بنشيلهم، بس بدك كلهم؟ تأخرينا على شغلنا. كلهم.